ها شنو هاي؟ منو هاي؟ هاي شموسة قاعدة. هاي وين شموسة؟ شلونك؟ شنو اليوم وين؟ اليوم انت ليش لابسة كمامة؟ على مود على مود ما تعدين المرضى؟ وايضا شوف بيها طريقتين، بيها شغلتين. الشغلة الاولى انه على مود ما تعدي الاطفال اللي موجودين، وعلى مود هم خاف اكو طفل بيه مرض هم ما تنعدي من عنده. بس انت اليوم مريضة؟ ان شاء الله صحة وعافية. شكو ماكو بعد؟ اكو شي؟ يلا اسال متابعيك يدعوا ليك ان شاء الله صحة وعافية. يلا قعدي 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 قعدي. جلوس، قيام، قيام، جلوس.